السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا يا ربي كلكم بخير وعلى خير. جيت اليوم نشارك معكم، درت جولة في القريعه وقلت نشارك معكم الموكيطات، عجبوني والزرابي جداد، اخر ما كاين في الموكيطات والزرابي، وقلت نشاركهم معكم. وكنتمنى ان شاء الله ان هاد الجولة تكون ممتعة وتنال الاعجاب ديالكم. وها انتم معايا البنات. هذا موكيت تا هو ياك؟ زربيه. هانت فيه تا هو ثلاثة لوينات. هما هادو زوينين تا هما. هادو البنات دايرين 150 درهم المترو، زوينين. كتقطعوا على المترو اللي عندك، كتقطعوا بحال الموكيط. تا هما زربيه موكيط زوينين. هادو خا ديال البيوت النعاس كيديروهم حتى الصالون. الصالونات روميين. والله هذا شحال كلهم البنات موكيطات كتقطعوا على ال métrage اللي عندكم في الدار، كتعبروا ال métrage اللي عندكم وتاخذوهم كتقطعوهم عنده وكيخيطهم زوينين. والثمن ديالهم هادو دايرين 120 درهم، حتى هما نفس الثمن 120. زوين هذا. لا لا زوينين. كاين هذا اللون وهذا اللون، هادو لونهم زوين حسن حتى الاخرين زوينين، غير هادو. هانتوما كاينين هادو البنات. دابا هي موكيط هادي زوينين. دابا هادو كيتباعوا ال métrage ياك؟ ال métrage شحال كيديروا؟ 150 المتر، 150 درهم المتر. قرات الماء هذا، قرات الماء حنا عندنا الماء. ها انتم البنات شوفوا هذا اللون تا هو، كاين ال gris وكاين اللي فيه ال gris وكاين اللي فيه ال doré. هادو كلهم 150 درهم المترو. وهادوك اللي قال لنا الاول اللي كشنا عندو قال لنا 120، قال لك راك فيهم الماركات. شو هادي تاهي زويونه، هادي بلديه وروميه في نفس الوقت. هادو تركيا ياك؟ هادو ديال تركيا، ديال تركيا، موديل جديد زوين هاد الموديل. هادو بشحال المتر ديالو؟ 17 متر الزربيه. الزربيه على حسب القياس. اللي عندك. الباج وفيها تاكوا. صراحة زويونين هاد الروميين، فنين. عندي كذلك ها. هذه زبيده تركيا. تركيا، دابا كلشي هادشي ديال تركيا. هادي حتى هي اللون ديالها زوين هادي. شتيها؟ كل واحد يدير لهم، كاين اللي يدير لهم 150 درهم للمتر وكاين اللي يدير لهم 120 درهم على حسب ال qualité ديال الثوب ديال الموكيت. هادي زوينة هادي كرون. صافي هادو مساكن مبقاوش كيبانو منين جاو. لا، مازال كيجي. هادو الصغيورين ديالهم. هذا هو كتبقى السلعة. زويون ولتحت فيه جوج لوينات. شو هذا تا هو؟ فيه ثلاثة الوان زويونين هادو، كيداروا اما في بيت النعاس ولا كيداروا بحال ال fauteuil، فنيونين الشكل ديالهم. هذا تا هو زوين. كاينين هذا في ال rose، فيهم ال rose bébé، ال beige، الكرونه. هادو تا هما ديال تركيا. كاينين هادو الطابيات الصغار ديال الكبار ديالهم والصغار ديالهم. وهادو هما اللي خارجين دابا اخر ما كاين في الزرابي، زربيه موكيت زربيه. هادو ديال بيوت الناس. شو هادو زوينين. هذا ديال الكولوارات. صافي البنات، الموكيطات كاين اللي يدير 120 درهم المترو وكاين اللي يدير 150 درهم، كيتصاوبوا كينقصوا في الاثمنه. والزرابي على حسب الزربيه، على حسب كل وحده والثمن ديالها. هاد الباج تا هو زوين. صافي هذه هي نهاية الفيديو البنات. درت لكم جولة على الزرابي وعلى الموكيطات. الصراحة زوينين، عجبوني موديلات جداد وزوينين، وكنتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وتنساونيش بالضغط على الجرس وبالاعجاب، واللي دخلوا عندي جداد ما ينساونيش بالضغط على الجرس. ومع السلامة المرة المقبلة ان شاء الله.